سلام كومون سافا فان دوبلو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار وما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريسايلينا يا الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنكملو فيه الدور تاع بيتون. غنشوفو كيفاش غنديرو واحد لا كونيكسيون مع اون باز دوني ماي اس كيو ال عن طريق بيتون. يعني كتكون خدام على شي مشروع ولا ابليكاسيون بيتون كتحتاجو انكم تدخلوا لي دوني ديالهم فواحد لا باز دوني يعني ماي اس كيو باش تحفظوا البيانات اللي غيكونوا في هاد لابليكاسيون ديالكم. يعني كيفاش غنحتاجو في الاول بايشان. في الاول غتحتاجو انكم تانستاليو داك الدرايف ديال ماي سكيول باش ديروا واحد لا كونيكسيون. كتجيو هنا كتجيو سيتينغ، كتجيو هنا بايثون هادي انتربريتي، وهنا كتانستاليو ماي سكيول. الا مكانش عندكم هنا كديروا زائد كتكتبوا ماي سكيول هنا الفوق وكتانستاليو هذا وهذا اللي بزاف وهذا. الا ما كانش عندكم انستالي كتانستاليو باش يخدم. كيفاش غنديرو؟ هاد الطريقه سهل من ديال بي اش بي فيها بزاف ديال المراحل، والنود جي اس هو طويل. بيتون معروف بالاختصار ديالو. يعني كيفاش غنديرو الامر؟ غنديرو كدير امبورت ماي اس كيو ال كونيكتور صافي. اش كدير؟ كتصايب واحد الفاريابل، مثلا صايب ماي باز دوني مثلا، كتاخد منها من ماي اس كيو ال كتجي كدير كونيكتور كدير كونيكت صافي. وهنا كتدخل المعلومات ديال لا كونيكسيون ساهل معروفين هما الهوست. حنا عندنا لوكال دابا و يوزر نيم روت تا ماي سكيول، وعندنا الباسورد. يعني انا ما دايرش انا الباسورد صافي. اكزيكيو نديرو هاكا ران صافي خدام لي. دابا لي لا كونيكس. دابا شنو غنديرو؟ غنحاولو نصيبو واحد لا باز دوني هنا. يعني هنا هما لي ليست ديال باز دوني. شوف نحاولو نديرو وحده جديده. شنو غنحتاجو؟ غنديرو واحد الفاريابل اخر غنديرو ليه بي تي ولا اي حاجه، ونستخدمو هاد الفاريابل ماي باز. غنديرو ليه كسر صافي. دابا غنستعملو هداك الفاريابل اللي درنا قبل ونديرو ليه اكزيكيوت، وهنا لداخل نكتبو سكريبت اس كيو اللي عارفينو كيفاش كتكريا من باز دوني. نديرو كرييت بحال كاين داتا بيز، ونسميوها شي اسم مثلا بيتون باز دوني. اكزيكيو واش غيخدم؟ يمكن. المهم هنا فين غيبان لينا هنا مكيناش داك ماي سكيول، مكيناش بيتون ماي سكيول. غنحتاج نديرو ريفريش بيتون. شو تكريات لينا يعني هذيك الباز دوني. شو بيتون باز دوني اذا هادشي خدام. دابا يبقى نقدروا مثلا نكريو ان طابل يعني نفس الشيء، يعني فقط ما غنديروش حنايا هاد كرييت داتابيز. يعني حنا غنكريو طابل خص يكون واحد داتابيز ديجا كاينه. نقولو هذا دغيا باش ما نتعطلش. نجي نبدل ندير هنا الروت يعني نفس الطريقه، وهنا كنكتبو داتابيز. سميت الداتابيز اللي صيبنا سميناها بيتون باز دوني. وهنا
كندير نفس الشيء، وكاين هنا اكزيكيوت كندير كرييت مثلا تايبر كاستمر. هادي ديجا واجده ماشي غلط. شوف خدمات، يعني هادي هي الداتابيز ديالنا. شوف بيتون كانت خاويه فيها والو. كاين دابا الا درنا ريفريش شوف لا طابل كوستومر تزاد لينا. فيها النيم والادريس ديالنا، يعني هي خدمات. درنا لا كونيكسيون شي ساهله، يعني كود صغير بزاف، ماشي بحال بي اش بي طويل بزاف كيتعطل وثقيل. لا هذا ملي كتكون شي ابليكاسيون ديسكتوب انا نستعملو هاد الطريقه، وراكم عارفين غتستعملوا لي فاريابل باش تدخلوا لي دوني وتخرجوهم، ماشي مشكل. يعني في الفيديو باش ما يكونش طويل هادشي اللي غيكون فيه. الفيديوهات الجايه غنشوفوا كيفاش غنديرو ندخلوا لي دوني وكيفاش نبينوهم عندنا في لا كونسول، وكاع من بعد نديرو شي ابليكاسيون بيتون، يعني ابليكاسيون بالويندو، يعني فريم تكون جرافيك، انترفاس جرافيك. هادشي كاين في هاد الفيديو، ديروا لايك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ومبروك عليكم رمضان.